سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفع عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وأنت أكرم الأكرمين. أنت مولانا وأنت أرحم الراحمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأن تغفر لعبادك العاجزين الضعيفين المذنبين، وأن تتوب علينا إنك غفور رحيم. اللهم بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وبهائك وبسلطانك وبحق اسمك المحزون المكنون الذي سميت به نفسك وأنزلته في كتابك